شلون رجال؟ من يقول انت تراوس؟ لا راوس. من يقول؟ اريد ابيع سيارتي. شنو؟ ما اشتري سيارتك، شنو لزقه؟ لازق لي؟ عندي سيارة احدث من سيارتك، احلى من سيارتك، وينك؟ تعال باوع. احسبها احسبها. شلون رجال؟ احسب بالله احسب. تراوس بهاي مو؟ تراوس بهاي؟ ها سيارتي؟ اي لا هذه سيارتي. بالطين؟ لا مو بالطين، هاي قدامك. وين؟ شوي اعذرني بعد شوي. تسوى راسك هاي قدها انت؟ وين؟ هاي ذيك. الصفراء؟ لا هاي البيضة، تعال ما تشوف؟ هاي. تعرف بالسيارات هاي؟ لو ما تعرف؟ لا. ايه هاي سيارتي احدث من سيارتك. قل له لا تدوخنا، ايش قد تريد الفرق مالك؟ بس لا تدوخنا، ايش قد تريد الفرق مالك؟ 1500. يلا احسب له. احسب 1500 يلا. بس سيارتي بيها وينك؟ خالي ما عليك. شو اسمك انت؟ حسين. ها؟ حسين. حسين؟ بيها شخوط، شلون نص ساعة تقول لي بيها شخوط؟ انا هم سيارتي بيها شخوط. لا تعطي لا تعطي، قل له زبالة سيارتك. زبالة. شنو؟ سيارتي زبالة؟ إيه. سيارتك ازبل من الزبالة. سيارتك ازبل من الزبالة. لا سيارتك ازبل من الزبالة. سيارتك ازبل من الزبالة. هاي ها؟ سيارتك عاوية اصلا ولا حد يقلبها. انا من عاوية. شنو؟ سيارتك انا من عاوية واكبر زبالة. سيارتك هم عاوية واكبر زبالة. لو تمنى الويل معوج. لو تموت ما تطول ويلها ولا تزم ويلها. شنو انت قدها؟ صعد ويا السيارة، يا موديل سيارتك؟ ما اعرف. ما تعرف؟ لعد ليش تحكي؟ هاي موديل. احكي كيف؟ كيفك؟ ايوه هذا مو معرضك. لعد شنو معرضك هذا؟ مو معرضك، شنو معرضك هذا؟ معرض عمك. عمك؟ عمك يشتغل عندي. منو قال لك معرض عمك؟ لا قل له لا. منو قال لك معرض عمك؟ فرق لو لا. ها؟ معرض عمك. هسه اشحتك انت وعمك. منا.